السلام عليكم، جبنا لكم فيديو جديد ويفيدكم لاهل الطيور. اخوان، هاي الطيور كلها انضربت، انتهت من كثر العلاجات. اعطين علاجات تمرضن. سويت، جبت رمل، هذا رمل، هذا رمل بالاركان، تخلي رمل وتخلي ملح، هذا ملح، هيك رشه طشره طشره فوق الرمل. هاي ترشه كل الاركان، رش ملح. هذن من كثر العلاجات صار بيهن نقص، ما عندهن مناعة. هذا كله رشيت الملح وتجوعهن. شوف هسه طببهن ايش راح يسوون. طبعا كان المنتهيات استعدل، الحمد لله والشكر، منتهيات منتهيات من كثر العلاجات انتهن. هذني طبا جوعانات، راح ياكلن بين الرمل وبين الاكل والملح. هذني كان ماكو، منتهيات. هذا بعد ما مستعدل، هذا بعده، شوفوا هذا بس هسه شويه بعده، بس الباقيات استعدلن. ان شاء الله تفيدكم، وطبوا على فيديوهاتي شوفوا هذا المصور شلونه طيباني، وانا بالخدمه تدلل.